عبد الحميد عشان يهز الشباك عشان يسجل هدف التعادل. 1-1. ورمي التمس جilberto مرة تانية. سيد معوض العرضية الاستلام هوبا جوه الجول. هو النجم، هو الفنان، هو الساحر، هو الامبراطور، هو الامير المتوج على عرش الكرة المصرية، هو الامير، هو النجم، هو المحبوب، هو الفنان يا مشاهدينا، هو النجم الكبير محمد ابو تريكة. ابو تريكة لسه بقول لكم مشاهدينا، اهدافك في الذاكرة، اهدافك في الوجدان، اهدافك صعب جدا ان احنا ننساها. من ينسى هدفك في مرمى صفاقسي في العام قبل الماضي؟ من ينسى هدفك في مرمى المنتخب الكاميروني في غانا 2008؟ ومن ينسى هدفك النهارده في مرمى ديناموس الزيمبابوي في الدقيقة الرابعة مشاهدينا من الوقت المحتسب بدل الضايع من نهاية احداث الشوط الثاني والمباراة. ايوه كده يا اهلي، ايوه كده يا كبير، ايوه كده يا زعيم. الزعيم المتوج على عرش الكرة الافريقية، هو ملك البطولات، هو ملك البطولات المحلية والعربية مانو الجوزيه وحسام البدري عارفين اهمية اللقاء تماما. انطلاقة مرة اخرى تاني على طول، اللمسة جميلة حلوة جدا يا ابو تريكة. هو الجول هي بقى هي جول للنادي الاهلي. بقول لحضراتكم يضغط، هو عاوز يعمل حاجة محمد بركات، وادي بركات يسجل اول هدف اللقاء. احمد ناجي وحسام البدري والكل سعيد تماما، بينما الصمت يعني بص ابو تريكة، يا عيني عليك يا ابو تريكة. مش ممكن يا جماعة، حلوان الكرة المصرية، حلوان الكرة العربية، حلوان الكرة العالمية، هو صاحب الهمسات واللمسات الاهلاوية. شوف اللمسة وشوف الجمال. هات لي يا مخرج اللقاء الكرة بتاعت ابو تريكة من اول اللمسة بوجه القدم جميل، حاططها له وكأنها باصة حريرية اهلاوية مصرية جميلة. والصفارة والفاول لصالح الاهلي. ادي جilberto العرضية، جilberto خطيرة جدا، الرأسية والهدف الاول، جوه الجول. الهدف الاول للاهلي، عرضية اتلعبت جميلة جدا من جilberto بالقدم اليسرى، والعرضية جميلة والارتقاء والرأسية تمام التمام من اللاعب فلافيو، حطها جميلة جدا، رائعة جدا على شمال الحارس عبد الواحد السيد عشان الاهلي يهز الشباك يسجل الهدف الاول. والفرحة الاولى للاهلاوية في الدقيقة الثامنة من عمر الشوط الاول. الكبير واحد والكبير لا شيء. اي نعم الاهلي كبير، واي نعم الزمالك كبير. ادي جilberto اعاده مره ثانيه، الراسيه مظبوطه، وادي فلافيو النجم الكبير هداف النادي الاهلي حتى الان في البطوله برصيد 3 اهداف. قبل كده سجل هدفين، هدف في الدور الثاني وكان هدف في مرمى الزمالك منصف، والامير عبد الحميد واحمد عادل عبد المنعم. الهجمه الخطيره حد الشمال، منتهى الخطوره، عاوز يعدي، هوبا خطيره جدا، منتهى الخطوره، لسه سانده جمال حمزه، هوبا جوه الجول. هدف التعادل للزمالك. جمال حمزه يفرح جماهيره ويولع اللقاء مشاهدينا ويسعد جماهيره بهدف التعادل في الدقيقه 41 من زمن الشوط الاول. جمال حمزه مشاهدينا اللي وعد جماهيره بالمصالحه، والنهارده بيسجل هدف غالي جدا في الدقيقه 41 من نهايه الشوط الاول. هدف التعادل 1-1. احمرت المباراة وابيضت المدرجات. هذا هو الهجمة الخطيرة، وهذا التحرك الجميل من أسامة حسن، والتألق الكبير لأمير عبد الحميد، توصل على طول للنجم جمال حمزة ويحطها حلوة جدا جميلة جدا على يمين الحارس أمير عبد الحميد عشان يسجل هدف التعادل في الدقيقة 41 من زمن الشوط الأول. وبهذا الانذار غاب على اللقاء اليوم. توصل محمد عبد الله، ادي عبد الله، اللمسه جمال حمزه، السنده حلوه، جوجو التصويب جوه الجول،
جوه الجول. الهدف الثاني، الهدف الثاني للزمالك على طول يا جوجو. اللاعب الغاني، اللاعب الغاني يا جوجو، اغلى لاعب في مصر في هذا العام، انضم للزمالك مقابل 40 مليون جنيه مصري بالتمام والكمال، بيسجل هدف غالي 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 في نادي كبير هو النادي الاهلي. على طول يا جوجو بيسجل هدف التقدم للزمالك في مرمى النادي الاهلي. امتى مشاهدينا؟ ده في الدقيقة الخامسة من عمر الشوط الثاني، الدقيقة 5 من عمر الشوط الثاني. الزمالك يتقدم على النادي الاهلي 2 الزمالك 1 النادي الاهلي. ادي عبد الله وادي جمال وادي الجماعية في اداء الزمالك، اللمسة والسندة الحلوة لاجوجو، حطها جميلة جدا، ارضية زاحفة على يمين الحارس امير عبد الحميد عشان يهز الشباك عشان يسجل الهدف الثاني. ومعشور استلام فلافيو، لسه فلافيو سندة حلوة، ابو تريكة جول جوه جول. ابو تريكة ابو تريكة ابو تريكة ابو تريكة النجم الامبراطور الامير المتوج على عرش الكرة المصرية، الكبير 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 هو ابو تريكة، كبير الليلة، كبير القعدة، كبير السهرة الرمضانية الجميلة هنا في استاد القاهرة الدولي. محمد ابو تريكة مشاهدينا في الدقيقة 25 من زمن الشوط الثاني بيسجل هدف التعادل للنادي الاهلي. 2-2. الله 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 الله. لقاء حلو قوي، جميل قوي، لقاء رائع، مفيش كلام بين الكبيرين. عشان كده بقول لكم الزمالك والاهلي هم الكبيرين، الزمالك والاهلي هم القطبين، هم الحبيبين. 2-2. نقل نفسه احمد بلال، عمل فرق حلو قوي، وصل وعمل كرة عرضية لابو تريكة وخطرة بيحطها. يلا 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 يلا، هو ابو تريكة اللي بيعمل الفرق، هو ده الكينج، انا فاكره هو ده اللعيب الجميل اللي جاب ماتش الكونغو وسجل هدف لمنتخب مصر. ابو تريكة بيعمل الفرق يا جماعه، قلبي حاسس عارف، هو ده بتاع الاجوال. بلال خطر في ملعب وهجمه منظمه. اقول لكم النادي الاهلي ما بيهزرش، بيلعب في ملعبه، بيلعب خارج ملعبه، بيلعب ماتش مهم، ماتش ملوش، كل ده ما يلزموش ابدا، ما بيهزروش النادي الاهلي، او بلغه الكوره ما بيرحموش، ما عندوش رحمه، ما فيش هزار. شوف احمد بلال، جميله جدا الشيبنج معموله، وشوف ابو تريكة ازاي بمهاره مثبت الحارس دانيال إبواف وحطها في الزاويه البعيده اللي بنسميها دايما البلايند سايد او الجانب الاعمى لحارس المرمى. راح لها دانيال إبواف، انما هيروح لها مهما راح لها مش هيوصل لها لان ابو تريكة منشنها صح. شفتوا ابو تريكة عامله بال في الزاويه البعيده على بال ما الحارس ينزل لها كانت عدت. هو ده ابو تريكة، هو ده بتاع الاجوال المهاره.